اعراضه وحسب نوع المناعه اللي عنده نقص فيها. ما يا حمراء مو معناه ريكوردد. لا تسوي بس ما سويت شيرنج. هذه يسبب مشكله تدري شنو؟ المحاضره تروح بالدرايف مال اللي يسجل طلاب. من يوم فاتح التسجيل؟ دكتورة أنا فتحتها أنا. دكتورة سيف علي. ممكن تغلقه لان هذا التسجيل راح يروح بالدرايف تمام مالتك. دكتورة تمام. اغلقه واني اسوي لكم ريكوردينج منه. تمام دكتورة. يلا اني راح اوقفه. وقفته. بعدين هذا طبعا كان قبل العياده يطلع يمشي نص ساعه عالم تنتظره، يقعد يمشي ساعه ويرجع لانه يعني مو رجليه عمره 60 سنه هذاك بالوقت. من صارت هاي الظروف مال 2001 2002 طلع للسويد ذاك يوم وهذا يوم راح هناك يمشي. وش قدامهم تي؟ ايش قدامهم؟ يلا عين طلابنا سمعوني مو؟ أي دكتور نسمع. اوكي يلا نبلش. Immune deficiency is associated with an increase in the frequency and severity of infections. حالة نقص المناعة يمتاز انه المرض يصير اكثر شده وهوايه يعني على مكان ما مره بالسنه 5-6 مرات بالسنه ومرتين بالشهر، فتشوفه يوميا جاي عنده ذاتره، يوميا جاي سحايا، هذا معناه عنده نقص بالمناعه. ويجي امراض ثقيله يعني مو يجي مثلا نشله وهذا، هذا فايرال ديزيز عاده هي مو اسوشيتد خصوصا اول اعمار العمر اللي ببدايه العمر 2-3 عمر الطفل او شخص كبير يجي منشول 2-3. اللي صغير عاده يصير فايرال ديزيز، والكبير عاده اسوشيتد الرجي. بس اذا لا مرض ثقيل وقوي نيمونيا مننجايتس اوستيوميلايتس التهاب العظم، هذا عاده اسوشيتد باميون ديفشنسي. ايضا الميزه الثانيه بالاميون ديفشنسي associated with autoimmune diseases and malignancy. Failure to recognize and diagnose leads to increased morbidity and mortality. عادة associated with يعني اذا ما شخصته بالبدايه راسا يموت الطفل او الانسان يروح من ايدك. عاده الاعمار بين 7 إلى 9 سنوات من onset of symptoms and diagnosis. يعني صف ثاني ثالث يبدي شوف الطفل يصير عنده امراض قويه. More than 50% of patients will be 18 years old and older when diagnosed. عادة التشخيص من صاير عمره اكثر من 50% عندهم عمره 18 سنه وفوق. 37% of them will have permanent tissue organ damage. ثلثهم من كثر ما يصير مثلا التهابات الرئه يصير تلف بالرئه. Definition: What is an immune compromised host? State in which the immune system is unable to respond appropriately and effectively to infectious microorganisms. Qualitative or quantitative defect of one or more components of immune system. يعني لو بالنوعيه لو بالكميه يصير ديفكت بوحده من عناصر الاميون سيستم، وتعرفوها انتم الخلايا والانتي بوديز، التي سيل، النيوتروفيل وغيرها. Infections suggesting underlying immune deficiency defined as بين قوسين SPER اللي هي severe persistent unusual etiology microorganism، يعني مو عادي تلقاه
الا باللي ما عنده مناعه وريكرنت. اذا سيفير وكرونيك وانيوجوال وريكرنت، هاي كلمه سبير. with low slow recovery or poor response to treatment. Classification of immune deficiencies: defective immunity. low primary هيك من الله عنده بالجينات خربطت وصار عنده مناعته ضعيفه من اول ما يجي الدنيا. ممكن البدايه الاعراض بالبدايه او بعدين، بس هو يعني هو جسمه ما بيبنى من بدايه عمره. او سكندري، ممكن عنده ديزيز خلت مناعته تصير ضعيفه، مثلا عنده سكر، عنده مثلا فشل بالكلى، فشل بالنخاع العظام، هذا اللي بعدين تسبب نقص بالمناعه. فاذا نو برايمري نو سكندري. Primary immune deficiency classified according to which immune component is defective. لو بالبي سي ال، لو بالتي سي ال، لو فاجوسايت، لو كومبلمنت. عادة أكثر سبب هو معروف هو البي سي ال انتي بودي. انسيدنس 1 على 400,000 إلى ممكن توصل إلى 1 400,000. occur in the first months of life. 80% of patients أقل من 80% مثل ما قلت لكم هي جوا ال 20 سنة. يوجوالي هو اكسلينكت، بس ممكن لا اوتوسومال، لذلك 70% عندهم هم ميل. كلينيكلي امبورتنت فاجوسايت ديفشنسيز، ذاك تبي تشوف يعني فيميل عندها تشيك بالنقص الانتي بودي، يعني انيوجوال، يعني ما تفكر بها بالبدايه، خليها ثاني ثالث خيار. كلينيكلي امبورتنت فاجوسايت ديفشنسي، هذا سنجي على الفاجوسايت. ديفكت ان انون سايكليك نيوتروبينيا بيريدستي، هذا الامراض وشنو معناها؟ ادهيجن تو اندوثيليوم. هنا نيوتروفيل يصير ديفكت بالادهيجن بالاندوثيليوم مال فيزل، حتى تهاجر من الفيزل وتطلع من عنده. فهذا الادهيجن ديفكت صح ولا ليوكوسايد ادهيجن ديفشنسي. انتراسولار كلينك، يعني النيوتروفيل تاخذ المايكرو اورجانيزم تريد تاكله بداخلها ما تقدر، لان توليد الريسبيراتوري بيرست داخلها، اذا تذكروها موجوده بداخل النيوتروفيل، هذه ما راح تصير جرانيولز، هي تتحرر من عندها لايسوزايم انزيمز يكتلن المايكرو اورجانيزم، فهاي القابليه تصير ضعيفه. فلذلك شوف تصير النيوتروفيل هي تحمي المايكرو اورجانيزم، يصير داخلها ابسس ما ابسس. صح الكرونيك جراينوماتوس ديزيز وفاجوسايتوسيس، القابليه بالالتهام تصير ضعيفه. مرض شداكي غاشي اسمه failure of lysosome formation. Chronic granulomatous disease. Etiology: an inherited disease whereby phagocyte neutrophils ingest microbes but cannot kill them. Lead to formation of granuloma and granuloma اللي هي مثل الابسس، يعني شلون الكبسول بداخله موجوده حرب طاعنه بين البادي والمايكرو اورجانيزم، عاده ينتصر المايكرو اورجانيزم لانه ديفكت بالكلينج. And recurrent infections caused by the mutation of one of the gene that code for the 4 subunits of an NADH oxidase. Chronic granulomatous disease, or CGD, is inherited disease with either X-linked or autosomal recessive. X-linked recessive inheritance more common pattern 70%، ذولاك 30%. And more males affected than females، طبعا لانه X-linked. NADH oxidase mediate the production of reactive oxygen intermediates. هاي اخذتوه يمكن المفروض بالسايكل مال كلينج مال مايكرو اورجانيزم داخل الفاجوسايت. السوبر اوكسايد انايون اللي هو O ناقص 2 and hydrogen peroxide H2O2 for intracellular killing of engulfed microbes inside the phagolysosome of phagocytes in a process called oxygen respiratory burst or oxygen dependent killing. ملاحظة: H2O2 which is derived from O2 minus is important in killing rather than O2. يعني ال H2O2 اللي مأخوذ من ال O2 minus أكثر قتالية أو أكثر مهم بالكيلينج من ال O2 minus. So mutation لأنه هذا O2 H2O2 ما راح يتحرر، لذلك قابلية السيل حتى يقتل هم تصير ضعيفة.
So إذا صارت mutation in 4 of the genes that code NADH oxidase leads to decreased production of this enzyme and poorly functioning phagocytes, poor intracirculating by oxygen dependent. Clinical features. The hallmark of CGD is early onset of severe bacterial and fungal infections. بكتيريا وفنجل هاي خلوها جواها خطوط حمراء. يعني مو فيروس. يجي لو بكتيريا لو فنجل. وريكرنت خلوا ببالكم CGD ممكن diagnosis. Appears in the first 2 years of life. هم يخلوها جواها خط. بأول سنتين من عمر. The most commonly involved organs are those that serve as barriers against the entry of microorganisms from the environment's skin, lungs, GIT, lymph nodes, liver, and spleen. Infections are caused by catalase-positive organisms as Staphylococcus aureus, gram-positive bacteria, Aspergillus, اللي هو فنجس، هاي مولد فنجس. إذن لازم تحفظون هاي الصفحة كلش مهمة. العمر وشنو يجي فنجس وبكتيريا وشنو نوع الفنجس والبكتيريا وش tissue affected. The most common presentation are skin infection, pneumonia, قلنا lung, osteomyelitis, swollen lymph node, liver abscess, non-malignant granuloma. Without a treatment, children often die in the first decade of life. يعني بأول 10 سنين الطفل يموت. Associated finding. طبعا هاي associated findings هم يعني كلش مهمه بس انا ذكرت لكم اياها. بالوريك اوتلت اوبستركشن، بلادر اوبستركشن، لانه دائما يصير جاينوما باي مكان فممكن يترك سكار فيسوي لنا اوبستركشن within السايتس. presentation of patient with CGD. شوف هاي جراينوما تصير على شكل شلون الكره من الابسس الكلوكه تصير بالهاي هنا بالرايت لانج. وهاي هنا السكين ابسس همين شوفوا شلون سكارينج بسوي. Why infections in CGD are caused by catalase positive organisms? Because the catalase break down the small amount of hydrogen peroxide produced in the cell and protect the microbes as Staphylococcus aureus. Immunological findings: defective killing by neutrophils and inability to form H2O2 and other oxygen metabolites. B and T cells function and complement levels are normal عادة، لكن من الدزة function مال نيوتروفيل تلقاها ما عنده قابلية حتى يسوي H2O2. هو مبين من الباثوفيزيولوجي مالته مبين شنو. تريتمنت طبعا تعطي انت مايكروبيال وانتي بكتيريال وانتي فنجل. هيماتوبويتيك ستيم سيل ترانسبلانت لان مشكله بالابنورمال نيوتروفيل فسوي له زرع نخاع. جين ثيرابي ريبليسمنت اوف ديفكتيف جين هم علم جديد. Interferon gamma, which may activate the cells and enhance their killing ability via oxygen independent mechanism. فيروح على الاكسجين اندبندنت لايسوزام يحفزها لانه نشطه ونورمال فانكشنينج. جراينوسايتس ترانسفيوجن يعني يعطي جراينوسايت ما بيها شيء، نيوتروفيل ما بيها شيء من شخص ثاني. From family members may be of value. Surgery to treat abscess. Clinical examples of CGD: young patient who develops since the age of 4 weeks multiple staphylococcal abscess. إذا نشوف هي severity مالتها إنه abscess، هاي severe disease. ومايكروب هو staphylococcus. In the chest, face and buttock يعني بالسكن requiring surgical incision والعمر هنا young age. And a course of systemic antibiotics for 10 days. By the age of 2 years, he was admitted to the hospital 5 times. شوفوا frequent إذا هنا frequency multiple هنا frequency هنا 5 times. هم staphylococcal infection. Height and weight below the average إذا ما ينمو معناها المرض مؤثر على النمو مالته. 3 older brothers had died of infections at an early age, but sisters healthy. اذا هو ميل وخواته ما بيه شيء، هم واحد يفكر فيه لانه 70% من عنده اكس لينكد وهو موست كومن. Neutrophils failed to produce oxygen radicals respiratory burst. انا قبل فتره جاني هم هيك قصه مريض الابو عنده بنات 2 وش يجي ولد يموتون 3 ولد عنده هم
immune deficiency. فجاب لي الطفل الرابع كان منشول، هم خايف انه هاي النشله هي immune deficiency. فقلت له لا هاي نشله بسيطه خلينا نشوف ونتابعه. المهم بعدين وين الوقت طلع ما بي شيء، فالابو كان مرتاح انه هذا الطفل زين. يعني تعرفون هو مو كل الاولاد يجون بيهم، بس هو 3 اولاد توفوا هوايه همين. clinically important BCL deficiencies. هسه نجي على غير مرض، هسه هو البي سي ال deficiency. inability of B cells to mature into plasma cell. هذا شو اسمه المرض؟ common variable immune deficiency. هذا طبعا the most severe disease بالimmunity بالاطفال، لانه يصير عندهم كلهن فنجل وبكتيريال، يصير عندهم بالبي سيل تحولها للبلازما سيل، وحتى عندهم كمان فاريبل اميون ديفشنسي. سوري هنا أنا بس انتي بودي، بس هو موست سيفير بالانتي بودي. هنا اي جي اي ديفشنسي، اي جي اي انديتكتبل. طبعا هذا ذا موست كمان، تشوفون 1 على 600 ذا موست كمان، لكن اخف واحد منهم ثاني واحد. هذا الفوق اكثر واحد قوي بالانتي بودي لكن مو كمان. الثاني كمان بس هو هين سهل، يصيرون دياريا هيك يعني، بس يعني يعيش. unknown اي جي جي سب كلاس ديفشنسي. الاي جي جي سب كلاس تعرفون هن 4، 1 إلى 4. مرات واحد من عندهن نذن الواحد إلى 4 يصير بديفشنسي، يصير بامراض معينه هم مو كمان ومو قوي. impaired BCL development بروتون ديزيز هو الاكس لينكد. هذا هم يعتبر هم من الاشاعه عده مناطق باوروبا، بس يعني بالعراق مو كمان. سي دي 40 ligand on activated T cells hyper IgM syndrome يسمونها. هنا الاي جي ام كلش عالي بس ما يشتغل، لذلك عنده ديفكت بالاي جي ام انتي بودي. هم البرزنتيشن مالتهم عباره عن recurrent bacterial infections عاده بالاير بالريسبيراتوري تراكت دياريا. presentation and management of patients with primary antibody deficiency in general. presentation recurrent upper and lower respiratory مثل ما قلت لكم. GI complications جارديا وغيرها. arthropathies including mycoplasma ureaplasma species. increased incidence يعني هنا المقصود الارثروباثي يعني بالمفاصل، والالتهاب عاده due to mycoplasma ureaplasma. يعني هو مو كمان اليوروبلازما يسوي ارثروباثي، لكن لان هو عندنا قسم المناعه شوفوا unusual presentation, unusual microorganism. increased incidence of autoimmune disease, increased incidence of lymphoma and gastric carcinoma. طبعا هاي قلناها بصوره عامه خصوصا بالانتيبودي ديفشنسي recurrent for autoimmune disease ومالجنسي. مانجمنت prompt prophylactic antibiotics. نفس الشخصين قبل تخليه على برنامج مال بروفيلاكسيس مال انتبايوتيك حتى اذا ما عنده انفكشن، حتى ليس سبب. immunoglobulin replacement therapy مرات تعطي immunoglobulin. management of respiratory function. avoid unnecessary exposure to radiation. دير بالك كل ساعه دازه اشعه لان ذولا ليبل 4 pregnancy بسهوله. proton disease X-linked gamma globulin. inherited disease with X-linked recessive inheritance هم X-linked caused by mutation in protons tyrosine kinase gene اللي هو هذا البي تي كي is particularly responsible for mediation B cell development and maturation inside bone marrow. So patients don't generate mature B cell which manifest as a deficiency of antibodies in their bloodstream. يعني مشكلة بتكوين البي سيل. الجين اللي يدفع تكوين البي سيل هو بي ديفكت. clinical feature قلنا هو أكثر شيء بالميل. Patients are usually healthy in the neonatal period when they benefit from maternal antibodies اللي جاية من الأماية بالحمل. عادة يبدي ورا 3 أشهر presentation. recurrent bacterial infection pneumococci, meningococci, pseudomonas وهيموفيلوس انفلونزا. شنو وين المكانات؟ ساينس، اللنج والمننجيز. patients respond normally to viral infections. لذلك شوف يعني النشله عاديه عنده مو مشكله، بس اذا يجي بكتيريا تاذي. immunological finding. all classes of immunoglobulins are grossly depleted. IgG اقل من 2. IgA undetectable. decrease in the B cells in the circulation. intact T cell function. T cell ما بيها شيء.
لكن بي سيل قلنا عنده مشكله بها، لذلك قليل عددها. والانتي بوديز خصوصا اي جي اي صفر. تريتمنت immunoglobulin replacement therapy regular injection of gamma globulin. الهدف انه تخلي السيرم اي جي اكثر من 8. بس لان هو عنده قليل اي جي، وهو عاده الاي جي هو مسؤول عن يعني هو قائد الانتي بوديز. لايف لونج تريتمنت طول عمره. different formulations اكو اي في اي جي واكو سبكوتينيوس. هول بلازما انفيوجن ممكن اذا ما عندك انت تعطي بلازما. clinical example of Bruton disease همين 12-month-old boy with 4 episodes of severe gram-positive bacterial pneumonia in the last 6 months. مثل ما قلت هنا frequent، الايج مالته يانج، severity، ونوع المايكرو اورجانيزم، وش وقت باللاست 6 months. فيها يعني early. He has had recurrent diarrhea giardia lamberi and his همين recurrent وهم نوع المايكرو اورجانيزم. and his tonsil adenoids are barely detectable. هنا شوف هنا بالعكس تلقى التونسل مالته ما موجوده. ليش؟ لان هي التونسل عباره عن مثل الليف نود، ما انه هي البي سيل فانكشن مالته قليله او بي سيل قليله، فتلقى فورميشن مال التونسل تصير هم قليله. below the norm for height and weight failure to thrive. recommended طبعا هنا اللي جاوبني بالامتحان اكتب التونسل is undetectable ويكتب يعني true، يعني معناه جاي المحاضره. below the norm for height and weight. شوف ما عنده failure to thrive شلون الطفل قبله. recommended pediatric immunizations low IgG and low B cells. Patient has 3 healthy sisters. طبعا هنا تعرفون الاميونايزيشن هنا ما يصير تعطي بس حتى نوقف هم الاميونايزيشن. هنا ما يصير تعطي لايف انتيبايوتيك، ما يصير تعطي يعني سوري اميونايزيشن لقاح يعني مال بكتيريا او فيروس عايش. لازم تعطيه كلد فيروس او بكتيريا فاكسين ميت حتى يحفز التي سيل، لهنا البي سيل ما تشتغل. Patient has 3 healthy sisters and aged 3, 5 and 7 years. همين عنده بنات ما بيه شيء. The family lost a boy at 10 months of age to bacterial pneumonia 8 years ago. عندهم family history. شوف هاي شلون تدور بالهيستوري، هاي فائدته. تسأل من البداية كم ابيسود والسيفيريتي مالتها ووين وشنو المايكرو اورجانيزم وبعدين شنو اللي صار وطوله ووزنه ومنازيشن ماخذه لو لا، وفاميلي هيستوري اوف ديد or the same illness. clinically important. هسه نجي على تي سيل ديفشنسي. ديفكت لاك اوف ثايموس مثل من دايجورج سيندروم. الثايموس هو اللي يكون التي سيل بدايه العمر اول سنه ونص من العمر. فاذا ماكو ثايموس مرض اسمه دايجورج ديفكت ان ثايموس امبريوجينيسيس. طبعا وياها يصير كونجنتال هارت ديزيز، يصير وياها ديفكت بالباراثايرويد فورميشن في ذاك لو كالسيوم. انا عندي طفله عمرها صارت 16 سنه عندها تترولوجي اوف فالوت، وعندها طبعا ابنورمال فيس هيك يصير ديسمورفيك خشمها وعيونها وهذا وحتى فهمها قليل، وعندها سيفير هايبوكالسيميا. صار لها تقريبا هسه 3 سنوات هي بدون فت، كانت تصير دائما عندها شمره من وراء لو كالسيوم، بس هسه على هم اهلهم ملتزمين زين على الدواء زين كل زين. بس يعني هي هم دايجورج سيندروم وكانت تصير ريكرنت نيومونيا، بس هسه لا يعني من كبرت راحت من عندها. ليش؟ لانه يبدي يعوض غير تيشوز السبلين والليفر والبون مارو. لذلك الثايموس مشكلته باول سنين من العمر، بعدين يعني يتعود الطفل ويكبر تروح من عنده تخف. ستيم سيل ديفكت سيفير كومبايند اميون ديفشنسي، هذا قلت لكم عليه قبل شويه. يصير بمشكله ستيم سيل ديفكت بالانتي بودي فورميشن وبالتي سيل فانكشن.
هو يصير the most severe combined immune deficiency. يعني cellular and humoral immunity is low. Death of developing thymocytes severe combined immune deficiency هذا نوع ثاني. وكو نوع ثالث severe combined immune deficiency and Oman syndrome يصير defective T cell development. Dijon syndrome congenital thymic hypoplasia caused by faulty development of the third and fourth pharyngeal pouches during embryogenesis. Lead to absence or hypoplasia of both thymus and parathyroid gland. Majority of patients carry small deletions in chromosome اليمين chromosome 22. Although the relevant gene هذا كلش مشهور الكروموسوم. اكو بعد سندروم ثانيه هو اسمها سندروم 22 همين فاكترا وفاتر يعني هذول كلهم على كروموسوم 22. Or genes and their functions are still unidentified. Clinical features: thymus hypoplasia or hypoplasia results in cellular immune deficiency. إذا المشكلة هنا عندي بالcellular immunity with a profoundly impaired T cells function, manifested by recurrent infection with viral, fungal, protozoal and mycobacterial. حتى تي بي ممكن يصير هايبو بس بكتيريا العادية لا ما تصير لا ستاف لا غيرها لا مننجايت بكتيريا مننجايتس ما يصير. Hypoparathyroidism leads to hypocalcemic tetany. شوف يجونا شمرة مثل ما قلت لكم. The facial appearance is abnormal. شكله يشبه السمك عيونه هيك تصير مسحوبة وحلقة همين هيك مثل شلون حرف ام مثل السمكة. And low set ears يعني إذانه أنصب من الطبيعي. Cardiac abnormalities مثل ما قلت لكم. Immunological findings: T cells are reduced in number, delayed hypersensitivity reactions, and the ability to reject allografts are impaired. Most patients have normal immunoglobulin levels. من الدز immunoglobulin تلقى normal. Treatment: transplantation of thymus. Hypocalcemia can be controlled by administration calcium vitamin B. أنا ساي يعني ما سويت لها ترانسبلانت مال الثايموس لأنه عبرت بعد مرحلة الانفكشن. شوف in most patients the condition improves with age even without thymus transplant. بس سوي لها بس بداية العمر. إذا بعدين جاك يعني 5 سنوات بعد ماكو داعي. Extra thymic and parathyroid tissues develop ectopically. يبدي غير تشوز تشتغل شغل الثايموس. بس للأسف هاي المريضة لحد الآن كالسيوم مالتها لو. Complement deficiencies. هسه هنا على الكومبلمنت. تتذكرون هاي الخريطة مال سي 1 بعدين يجيك سي 4 سي 2 يساعدها حتى يحفزون السي 3 بعدين يروح سلسلة السي 5 و 6 7 8 9 وهذا الباثوي الثاني اللي بدي بي بي بروبردين هذا الكلاسيك يمكن صح ولا وهذاك الثاني الترناتيف ويؤدي الى ريكرنت نايسيريال انفكشنز. اذا عندي مشكله بذني من السي 5 لل 9 ريكرنت نايسيريال يعني مننجايتس يجونا. واذا عندي مشكله بالسي 3 يجينا ريكرنت بكتيريال انفكشن اني واذا عندي مشكله من البدايه هاي سي 1 انهبيتر ديفشنسي يجينا الرجي ريكرنت هيريديتري انجيو اديما. مثل الالرجي بين فتره وفتره شوفوا هنا هو نورمال شكله هذا على اليسار وهنا جاي اديما. اتاكس مال اديما وبوفنس وسترايدر وديسنيا حتى مقسم من عندهم يموتون ما يلحقون عليهم. سكندري اميون ديفشنسي. سكندري يعني نقصد بها لو عنده مشاكل ثانيه اللي اثرت على المناعه مثل من مال نيوتريشن يعني ما ياكل زين. الجنرال نيوتريشن فاماين اللي دروتس وهكذا هذول مشردين يعني. تريس ميتال ديفشنسيز. فيتامين ديفشنسيز. شوفوا الفيتامين دي والاي والبي 12 كل الفيتامينز عنده بيها مشاكل وتريس مثلا زنك ديفشنسي وغيره. تريس ميتال اليمنتس. دراج انديوست مثلا ماخذ ميون سبرسيف تريتمنت سايتوتوكسيك ثيرابي ذول اهل اللوكيميا اهل المالجنسي ياخذون تريتمنت حتى يقلل من المناعه. تشوفه يصير عنده نقص في المناعه. سايد افكت انتي مال انتي ابليبتيك هم ياثر على النيوتروفيل
جولد او بنسلامين كورتيكوستيرويد، هن الادويه اللي ياثرون على المناعه. هم جبت لهم اياه العام هذا دراج انديوست اميون ديفشنسي. كانسر، من الكانسر ياثر على المناعه، الليمفوما واللوكيميا ومالتيبل مايلوما، لان كلهم امراض دم، وهو يعني المناعه بالدم. انفكشنز مثلا الايدز اكوايرد اميون ديفشنسي سيندروم اللي هي الاتش اي في، والميزلز هم بالاطفال. لوس اوف بروتين سيلز، وين يفقد بروتين، نفروتك سيندروم، بروتين لوزنج انتروباثي بالحروق. لذلك دول اللي حرق مثلا 50 60% شوف ورا يومين ثلاثه يدخلون عاش يعني قبل يتخربط، لان البكتيريا تهجم عليه، مناعته تضعف. اللي ما عنده اسبرينيا سكندري ديزيز او سيرجري. ميتابوليك ديزيز مثل ديابيتس، يوريميا. جينيتك سندروم مثل داون سندروم تصير مناعتهم ضعيفه. environmental كونديشن، متعرض ليوفي لايت، راديشن، هايبوكسيا، سبيس فلايت، دول اللي بالفضاء دول يصير مناعتهم ضعيفه. فيزيولوجيكال مثلا بالايج، نيو بورن بيريود، واللي عمرهم كبير ادفانس ايج. لو بريجننت لو ستريس. هاي هذا هيك درس شو اسمه كل طبيب اللي يراجعه مراجع كل ساعه يدق التليفون عليه، يبغى على الحاسبه، ينتبه على غير شغلات ويعوف المريض وما يسأله ولا هاي هيك ما لها علاقه. شكرا جزيلا لكم، اتمنى لكم سنه زينه زينه ان شاء الله بالامتحانات. توفيق. يلا مع السلامه.